أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون الذين يبلغون رسالات الله وكفى بالله حسيبا. أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم